السلام عليكم اصدقائي، شلونكم؟ شلون صحتكم؟ ان شاء الله تكونون بخير. راح ابدي اعرض لكم هاي الجنط الباله. طبعا باله اكو انواع باله، اكو مستخدم تعبان، واكو باله مستخدم نظيف، واكو باله جديد يجي تصفية مال مولات مال براندات. هاي هسه هاي الجنط باله جديد تصفية مال مولات وبراندات. عنواننا حي اور، شارع 600، مجمع الامير التجاري، داخل القيصريه. صفحتنا على الفيسبوك باله حي اور ابو مجتبى، وصفحتنا على الانستغرام باله ستور. شوفوني هاي القطع كله جديد ما مستخدم، كله جديد وما مستخدم. طبعا هاي القطع الباقية اي قطعة تردونه راسلونا على الانستغرام او على الفيسبوك screen ودزونا صور ونرد عليكم. قطع تجنن، كله جديد ما مستخدم، اغلبه يجي بال label. شوف اغلبه يجي بال label. عندنا ذني همينه الوجبة الثانية او المجموعة الثانية. هاي فله. قطع كله جديد ما مستخدم، قطع حلوة، موديلات حلوة، موديلات نسائية ولادية رجالية هم بيه، مثل هذا رجالي. اذا تحبون هيجي فيديوهات يومية او بالاسبوع مرة مرتين انشر لكم، كتبوا لنا بالتعليقات. اكرر، هاي قطع كلها ما مستخدم، كله جديد، الاغلب يجي بال label. قطع حلوة تجنن. أعيد، صفحتنا على الفيسبوك بالا ستور، واستغفر على الانستغرام بالا ستور، وعلى الفيسبوك ابو بالا حي اور ابو مجتبى. في امان الله.